مرحبا جميعا. هذا هو الفيديو الثاني من سلسلة علاج الربو. طبعا موضوع الفيديو رح يكون عن الاستيرويدات القشرية او الكورتيكوستيرويدز، ولا سيما الانشاقية منها يلي هي الاي سي اس او الانهيلد كورتيكوستيرويدز بشكل اساسي. طبعا نحن الفيديو السابق حكينا فيه عن الربو، عرفناه بشكل عام، قلنا شو هي اهداف علاج هذا المرض وكيف نحن بدنا نفكر بطريقة علمية لحتى نحسن من حياة المريض، وطبعا نعالج أعراض هذا المرض ونعمل وقاية من حدوث هجمات، وطبعا يعني بشكل أساسي يعني نريح المريض ونعالج هذا المرض بالطريقة المثلى. طبعا حكينا بالفيديو السابق عن شادات المستقبلات الأدرينرجية بيتا 2 طويلة وقصيرة أمد المفعول او التاثير، يلي هي الساباز اند لاباز شورت اند لونج اكتنج بيتا 2 اجونستس. ومثل ما هلا كنت عم اقول رح يكون هدف ومحور هالفيديو او يعني هالمحاضره هي او الحلقه عن الكورتيكوستيرويدات او الاستيرويدات القشريه. رح اقسم الاستيرويدات القشريه على مدى 3 فيديوهات. اليوم رح احكي عن تعريفها ونحن ليه بنستخدمها، الى جانب اكيد طبعا رح يكون في قسم من المحاضره عن البخاخات او الانهيلرز المعايره او المنشاقات المعايره، وعن الحجيرات او السبيسرز بشكل اساسي، الى جانب طبعا التعريف بالاستيرويدات القشريه. بالفيديو الجاي رح احكي عن التاثيرات الجانبيه والضائره الادفيرس افكتس اند سايد افكتس اوف ذيس كورتيكوستيرويدز بشكل اساسي. وبالفيديو اللي بعده رح اقول عن الامثله الدوائيه واسماء الادويه وكيف نحن ممكن نحطهم مع ادويه ثانيه ضمن نفس الدواء وما الى هنالك. طيب، وقت نجي نحن لنقول عن او نحكي عن الكورتيكوستيرويدات يا اصدقائي، لازم نعرف بشكل اساسي انه هي الادويه نحن بنستخدمها لنعالج الربو، سواء الخفيف او المتوسط او الشديد، يعني المايلد والمودريت والسيفير ازمه. ولكن نحن بنستخدمها لحتى يعني نعمل ضبط طويل الامد لهذا المرض. يعني نحن ما فينا نستخدمها بالحالات خليني اقول الاسعافيه، اذا انا في عندي مثلا سيفير اتاك او هجمه حاده، او عندي مثلا استشراء او استفحال يلي بنقول له اكسسربيشن. فانا ابدا ما بقدر بستخدم هي الادويه بهالحالات هي. انا بستخدمها للاطفال وللبالغين للضبط طويل الامد، او حتى ممكن يعني مو بس للربو المزمن، حتى ممكن نستخدمها للبروفيلاكسس اوف ازمه. يعني اغلب المراجع بتقول انه انا بستخدمها للبروفيلاكسس، انا ما بدي يصير في عندي هجمات لقدام، انا بدي اعمل ضبط كثير حلو لهذا المرض وانه ما يصير في عندي اعراض لقدام، لذلك بستخدم هالادويه. شوي يعني هي نحن هون بتشبه اللابا وليس السابا. اذا بتتذكروا السابا نحن الشورت اكتنج بيتا 2 اجونستس كنا نستخدمها بالحالات الاسعافيه لنعطي تفريج سريع بالحالات اللي انا ممكن تكون حتى مهدده للحياه، او مثلا اكسرسايز انديوست ازما او الربو اللي هو محرض بالجهد. بينما هي الادويه هي بتشبه اكثر اللابا، لانه هي رح تعطيني تاثير طويل، وطبعا انا رح استخدمها ل يعني اضبط هذا المرض على المدى الطويل واعمل وقايه من هجماته ويعني النوبات تبعيته. طبعا انا هون عم اركز بشكل اساسي على الانشاقيه. انا ما بفضل كثير الفمويه والجهازيه، لانه هن في لهم تاثيرات جانبيه وضائره غير مرغوبه. انا بفضل اكثر الانشاقيه يلي هي قابله للاستنشاق، يعني لحتى توصل لي مباشره على السبيل الهوائي محل ما انا عندي المشكله بالاصابات، وتعمل لي الشيء اللي انا بدي اياه منها. ما بفضل كثير اذا الفمويه او الجهازيه بشكل عام، ولكن ممكن نضيف معها فمويه لفتره معينه وبطريقه معينه وبجرعه معينه كمان، كرمال يعني انا اذا ما كان في عندي ضبط كامل للربو بالاي، يعني بالاي سي اس او بالانهيل كورتيكوستيرويد لحالهم، ممكن نضيف معها فمويه لفتره معينه. طيب هلا انا وقت بدي اجي احكي عن الاستيرويدات القشريه، لازم اعرف بشكل اساسي وقت بدي احكي عنها انه هي هدفها الاساسي يعني هي وين هي من مرض الربو. هي بشكل اساسي عم تشتغل على الالتهاب، ويعني نحن ممكن نحدد اكثر نقول انه الالتهاب المستبطن، اللي هو اللي يعني حاله مخفيه او خلينا نقول من تحت الطاوله، يعني عم تشتغل بالربو. لانه نحن اذا بتتذكروا كنا عم نقول انه الربو
هو عبارة عن تضيق بالقصبات الهوائية إلى جانب إفراز مخاط وحالة التهابية. هلا اللي كانوا عم يشتغلوا على موضوع الكونتراكتيليتي أو القلوسية تبعية العضلات الملساء الموجودة بالقصبات الهوائية، يرخوا هالعضلات ويعملوا توسيع، هن السابا واللابا. بينما وقت بدنا نجي نحكي على الستيرويدات القشرية أو الكورتيكوستيرويدات أو الكورتيزونات ممكن حتى يعني اصطلاحا يعني نقلها، فهي رح تشتغل على الالتهاب. طبعا هي رح تشتغل على انه هي تثبط او تعمل انهبيشن بالسكريشن او بتحرر الليكوتراينز اللي هي ليكوترينات وسائط التهابيه او انفلاماتوري ميدياتورز. رح تشتغل كمان على انه تخفف لي من الوزنه المخاطيه يلي موجوده بالسبيل الهوائي وبالقصبات، خلينا نقول نحن البرونكيال موكس شو اسمه اديما. وايضا رح تشتغل وقت انا عم بقول في رح تلعب لي على موضوع الوزنه، معناتها ايضا رح تلعب لي على موضوع النفوذيه او البرميبيليتي يلي موجوده بالاوعيه الشعريه او بالكابيلاريز يلي هي ضمن السبل الهوائيه، فهي رح تخفف من النفوذيه وبالتالي تخفف من حدوث الودمات يعني افراز المواد ضمن هي القصبات. كمان رح تاثر لي على يعني نشاط خلايا عم تلعب دور مناعي التهابي، لانه احنا مثل ما بنعرف الالتهاب هو آلية مناعية بيقوم فيها الجسم ليدافع فيها عن حاله، او يعني ممكن يكون فيها الجسم مو بس انه اذا في عندي انا انتانات معينه، ممكن يكون فيها الجسم اذا شاف اي شيء غريب، مؤرجات مخرجات مثل حاله الربو. فطبعا رح تلعب ايضا الكورتيكوستيرويدات على موضوع الخلايا المناعيه الالتهابيه، ولا سيما 3 أنواع من الخلايا أساسيات اللي هن الحميضات أو الأيزينوفيلز، وعندي البالعات الكبيرة الماكروفيجز، وعندي أيضا الليمفاويات التائية أو التي ليمفوسايتس. إذا هي حتلعب على هدول الثلاثة، رح تعمل لهم سبريشن أو رح تعمل لهم كبح. يقال أيضا انه في دور كتير كبير للكورتيكوستيرويدات، من الممكن ان يكون في دور كبير خليني اقول باحدث طبعا الدراسات العلميه اللي كنت عم طالعها مؤخرا، انه في لها دور بتثبيط او ايقاف او كبح خليني اقول عمليه الانتساخ او الترانسكريبشن يلي هي بتصير لمورثات او لجينات التهابيه يلي هي بنقلها طبعا inflammatory جينز ضمن الماده الوراثيه بالخلايا الظهريه للسبيل الهوائي اللي هن الاير فلو ابيثيليال سيلز. فاذا هي الاير فلو ابيثيليال سيلز اللي هي الخلايا الظهريه للسبيل الهوائي فيها ماده وراثيه، وضمن الماده الوراثيه في جينات مسؤوله عن احداث الالتهاب. يقال بانه ايضا في دور للكورتيكوستيرويدات بتثبيط وايقاف انتساخ هي الجينات، وبالتالي ابطال مفعوله وابطال العمليه الالتهابيه. إذا خلينا نشوف قديش مهمة هي الكورتيكوستيرويدات وشو هو دورها حقيقة من هذا المرض، يعني قد ايه لها دور كثير كبير بموضوع الالتهاب وتخفيفه ويعني الوقاية من إحداث هجمات لهذا المرض. طبعا أيضا نحن لازم ننتبه على شغلة كثير مهمة يلي هي التأثيرات الجانبية. طبعا أنا كنت عم أقول لكم إنه هالأدوية هي أنا بفضل تكون انهيلرز أكثر ما تكون أورال أو فموية أو خليني أقول خلالية، يعني عندي أنا تسريبوريدي أو حقن عضلي. ليش؟ لأنه أنا دائما بالشكل الاستنشاقي عن طريق البخاخات مثلا عم يكون عندي تأثيرات جانبية محدودة، وإذا كان في عندي تأثيرات جانبية إذا أنا عم بستخدم البخاخة فهي ناجمة عن شغلتين بكل صراحة. الشخص ما عم يقدر يستخدم مزبوط البخاخة، فهو عم يبلع الدواء، عم يوصل على معدته وأمعائه ويصير في امتصاص للدواء، يا أما الشخص عم يعلق جزء كتير كبير من الدواء بالحجرة الفموية وبالحجرة يعني خلينا نقول يعني حوالين البلعوم. وقت اللي عم يترسب الجزيئات الدواء بهي المنطقة وعم تضل موجودة، فهي ممكن تلعب دور كتير كبير بأنه كمان تعملي تأثيرات جانبية أو غير أو ضائرة أو غير مرغوبة موضعية بهي المنطقة. طيب شو هي الأمور اللي ممكن تصير في حال الدواء ترسب بالحجرة الفموية وبالبلعوم؟ بشكل أساسي ممكن يصير في عندي بحة أو هورسنس، ممكن كمان يصير في عندي التهابات أو إنتانات خليني أقول عفوا، أو إصابات فطرية بهي المنطقة، ولا سيما بيقولوا له داء المبيضات البلعومي الفموي أورو فرنجيل كانديدياسيس. تمام؟ وفطور متنوعة يعني. فأنا هي الإصابات الفطرية والبحة اللي ممكن تصير هي بسبب عدم يعني وصول الدواء إلى الرئتين، وأنه هو بيعلق بالحجرة الفموية البلعومية. فهي إذن أمر كتير مهم. لذلك أنا قبل ما أفوت
اكثر وفصل بالادويه، لازم نحن كصيادله مجتمع و يعني كمقدمين رعايه صحيه نعرف انه هو الانهيلر كيف عم يشتغل، شو هي الخصائص تبعيته. فلازم اعرف انه انا وقت بدي اجي احط دواء ببخاخ او بانهيلر، اول شيء هذا البخاخ باللغه العربيه الفصحى بيقولوا له المنشاق المعاير. شو يعني المعاير؟ يعني جرعته معايره، يعني انا في عندي جرعه مدروسه موجوده رح تطلع بكل بخه وقت اللي انا بدي بخ بخه الدواء يعني، ورح تفوت على الجسم. هلا لازم اعرف شغله اساسيه بصراحه، هي الجرعه بدها تكون متناسبه مع النسب اللي بدي احكيها. هذا البخاخ 80 ل 90% من المواد اللي موجوده ضمنه دائما بيتم ابتلاعها الى القناه الهضميه بكل صراحه، وبس 10 ل 20% يلي بتوصل على الرئتين. لذلك الكميه الموجوده ضمنه بتكون يعني هي خاضعه لهي النسب. هي اول شغله اساسيه. طيب هلا انا وقت عندي نسبه 80 ل 90% بدها توصل للرئتين، هن هدول عفوا 80 ل 90% بدها توصل للقناه الهضميه، هدول اساسا هن اللي رح يعملوا لي التاثيرات الجانبيه. لذلك بيكون كميه الدواء مدروسه كثير وقت اللي هي بدها توصل على القناه الهضميه. طبعا بدها توصل على الامعاء ورح تروح على الكبد بالعبور الكبدي الاول ويعمل لها استقلاب ويخلصنا منها كونه الكبد هو مصفاة الجسم وما الى هنالك. ال10 ل 20% هن يلي رح يوصلوا على الرئتين. طيب هلا هون انا لازم انتبه لشغله بصراحه كثير اساسيه، الا وهي انه انا اذا بدي حل مشكله ترسب الهواء، عفوا ترسب جزيئات الماده او ترسب جزيئات الدواء. طبعا ترسب جزيئات الدواء بالفم وبالحجره الفمويه حلهم كثير بسيط. انا بتغرغر، بعمل غرغره بهي المنطقه وبعمل مضمضه بالتم وببزق وبتخلص من المي. بتضمض اذا بالمي وبتخلص من هالدواء اللي انحل بالمي، وخلصت انا اغشيتي المخاطيه الفمويه والبلعوميه منه. يعني اقوم ببصق هالمواد هي الى الخارج، خلص خلصت من الامور من هالمواد هي. ما بصير انا ابلعها، هي شغله كثير اساسيه. اذا انا ما بصير ابلع هالمي وما بصير خليهم، لانه اذا ضلوا مثل ما قلنا بيعملوا لي بحه وبيعملوا لي مبيضات بيض واصابات فطريه مختلفه، وحتى ممكن يعني يتم امتصاصهم ويعملوا لي تاثيرات ضائره وتاثيرات جانبيه كثير كبيره. طبعا هي بالنسبه لاحد يعني الاليات اللي انا ممكن استخدمها لاخلص من هالموضوع هذا، انه هن يترسبوا. في آلية كتير عظيمة ممكن أنا اتبعها يلي هي الحجيرات. الحجيرات أو السبيسرز يلي هي عبارة عن وصلة بين تمي أنا كمريض وبين البخاخة. هي هالوصلة هي رح تخلصني من موضوع ترسب الدواء بالحجرة الفموية والحجرة البلعومية. ليه؟ لأنه أنا وقت اللي بدي أعمل بخة من الدواء، فجزيئات الدواء الكبيرة اللي هي حجمها كبير ووزنها ثقيل وسرعتها منخفضة، يعني هي بطيئة، يعني هي ما رح دغري توصل على الرئة على القصبات، هي رح تترسب بالتم، رح تروح نفسها هي الجزيئات الكبيرة تترسب بالسبيسر يلي هي الوصلة اللي بين تمي وبين الانهيلر بين البخاخة. هي رح تترسب بالسبيسر، بينما انا الجزيئات اللي بدي اياها توصل يلي هي الاقل يعني الاصغر حجما والاقل وزنا والاسرع، هي اللي رح توصل مباشره على الرئتين. لذلك السبيسرز او الحجيرات بصراحه يعني هي يعني بتشكل حل كثير عظيم لموضوع الترسب اللي ممكن يصير بالفم والبلعوم عند استخدام المنشاقات او الانهيلرز. لازم نعرف شغله كمان، مثل ما انا المفروض غسل تمي وبلعومي لحتى ما وقت اللي بتترسب هالادويه هي، لازم كمان غسل السبيسرز. ليش؟ لانه هن اوريدي قلت انه ترسبوا فيهم الجزيئات الكبيره تبع الدواء، فهي الجزيئات ممكن تؤدي ل انه يصير في تكاثر بالفطور وبالجراثيم والغبار، وبالتالي اللي هو احد المواد المؤرجه او التحسسيه، واجي انا لارجع استخدمها، وبالتالي شو يصير فيني؟ بكل بساطه اتحسس بزياده وتزيد الطين بله. لذلك ايضا لازم اني انا غسل هي السبيسرز بعد كل استخدام، وهيك بتكون اموري كلياتها تمام. فهي يعني نحن لازم نعرف الامور هي العامه حول البخاخات او المنشاقات وحول الحجيرات او السبيسرز، وكيف هن عم يلعبوا دور بعلاج هذا المرض. طبعا هلا هالحجيرات اذا بشكل اساسي السبيسرز عم تخفف لي من موضوع الترسب بالفم والبلعوم، وبالتالي عم تعمل لي وقايه من احداث الفطور وبحة الصوت، الى جانب تخفيض التاثيرات الجانبيه او الضائره. ايضا عما يكون في لها دور بتخفيض
إحداث خليني أقول التثبيط الكظري، أو يلي نحن بنقول له الأدرينال انهبيشن، يلي حأحكي عنه بالفيديو القادم، يلي هو أحد التأثيرات الجانبية صراحة يلي ممكن تصير بسبب هالأدوية. لذلك أنا التأثيرات الجانبية والضائرة والتوصيات والشغلات اللي نحن لازم ننتبه لها وقت اللي عم ناخذ هالأدوية رح أعملهم لحالهم بفيديو كامل كرمال نشرح عن المشاكل ممكن تواجهنا أثناء استخدام الأدوية هي، وكيف نحن ممكن نتخلص منها. وبفيديو ثالث رح يكون في عنا الأدوية بالتفصيل، حأحكي عن أسماء الأدوية كلياتها يلي هن inhaled corticosteroids أو ICS المستخدمة بالبروفيلاكسيس اوف ازما وبالضبط طويل الأمد للأزمة. وطبعا شو التوليفات، يعني أنا كيف بقدر بحطهم مثلا مع لاباز وكيف بقدر أحطهم مع مواد تانية لحتى أعمل يعني أفضل تأثير وأفضل علاج لهذا المرض. طبعا بتمنى دعمكم، الإعجاب بالقناة وبالفيديو، وتضلوا بخير، بالتوفيق.